Yo الدراري، السلام عليكم، ça va؟ اليوم ما غادي نديرو réaction، ولكن غادي ندير واحد الفيديو اللي بزاف الناس طلبونا عليه في ال page. كاين واحد المشكل كنلاحظوه ان بزاف الدراري باغيين يبداو يرابيو، ولكن عندهم مشكل في les instrumentales اللي غيلعبوا فوق الناس. وفي الحلقة ديال اليوم غادي نوريكم كيفاش تقلب على instru مزيان في يوتيوب، وشنو الفرق ما بين les instrus اللي كاينين في يوتيوب. اول حاجة غندوي عليها هي بال français سميتو instrumental، وب l'anglais سميتو beat، BEAT. انا كتب لكم هادشي باش يطلع لكم، ماشي instru، ماشي i كما كيديروا التهدين، كيدخل يوتيوب كيكتب instru i. ثم نوريكم طريقه كيفاش تقلب عليهم في يوتيوب. مثلا كاين بزاف طرق، مثلا صنعتي ال morceau ديال حليوه، مثلا حليوه ميا نوري، بغيتي بحال داك ال instru، بغيتي خوه هو النيشان، تهز ديك ال titre حليوه ميا نوري، غتحطو في يوتيوب باش تكتب حليوه ميا نوري وتزيد instrumental ولا beat. طريقه اخرى باش تقلب، بغيتي مثلا شي rappeur اخر، مثلا لاكريم، الناس اللي كتمسكوا لاكريم يجيبوا لاكريم وبغا instru يات بحال داكشي، ولكن ماشي فوتوكوبي، غادي يهز ديك لاكريم غيحطها في يوتيوب، يكتب لاكريم type beat، غيطلعوا ليه des instrus ماشي فوتوكوبي ديال لاكريم، ولكن بحالو في ال style، نفس ال style ديال لاكريم. الا بغيتي تقلب وما تعتمد على حتى rappeur في التقلاب ديالك، على حساب شنو بغيتي. بغيتي instru مثلا مزروب دير fast beat، بغيتي instru ثقيل غدير slow beat. على حساب عاوتاني بغيتي شي حاجة قاصحة يصداع تكتب hard beat rap. وكاينين بزاف الطرق. المهم غندير فيديو اخر نوريكم الفرق ما بين الناس ديال ال trap وديال ال hip hop وديال ال R&B، نوريكم الفرق كيفاش تعرف الفرق بيناتهم، كيفاش تعرف حتى اين instru باغي، اين instru باغي تقلب عليه، تعرف ال style ديالو الجون ديالو. اخيرا غادي نشرح لكم الفرق ما بين instru يات كتلقى فيهم free و instru يات كتلقى فيهم مكتوب والو. هذوك اللي مكتوب فيهم والو يعني خاصك تشريهم، غالبا كتلقى فيهم السمية ديال ال label اللي مصوبه compositeur، مثلا سوبر ستار بيت ولا شي لعيبة، في الاول كتسمع سوبر ستار وكتسمع في الوسط وفي الاخر. دوك instru يات ماشي فابور، ماشي free، خاصك تشريهم. ملي كتشريهم كتحيد منهم ديك اللعيبة ديال ال instru تبقى بزاف. ال instru يات اللي free تقدر تلعب فوقو تحطوه في الانترنت بلا مشكل. ال instru يات اللي ما مكتوباش فيهم free وزديتيه لعبتي فوقو بلا ما تشريه، يقدر يسيناليك مولاي تمسح الفيديو، كيما وقع الحليوه ال track ديال كمي كمي كمي، وكيما وقع الحاري في ال track ديال لوزي غتسيبريما وصافي جوج سنين وتسيبريما حيت سينالاه من ال instru. Donc الفرق ما بين instru free و instru كتشري، اول حاجة ال qualité، ثاني حاجة ال copyright كتولي ديالك. تهلاو في راسكم، اللي باغي ندير s'abonner واللي عجبو الفيديو وعجبو ال concept اللي درنا يتابونا في la chaîne ويدير j'aime ويكتب لنا في commentaire شنو قال ليه ال critique ديالو باش نكملوا هادشي. قول لنا في commentaire باش نكملوا هاد ال concept هذا، نوريو الدراري الحوايج جداد، غنبداو نديرو حلقات في المونتاج وحلقات في التصوير كيفاش. وما بقى لي نقول لكم اليوم ندير s'abonner تابونا، ونتلاقاو في حلقة جديدة ان شاء الله. تشاو amigos.